عسلامة، مرحبا بكم. يا رب تكونوا بخير الناس الكل. نهاركم دقلة وحليب وحبق. دونك رجعت لكم اليوم في فيديو جديد، فيديو من تحضيرات رمضان اللي هو باش نعمل لكم الهروس نتاع الجنوب، بيان سور على طريقتي انا. علاش قلت على طريقتي انا؟ لخاطر انا نحط فيها دي زيبيس زايدين، دونك يزيد يبنن اكثر ويعطي جو بنين على الاخر في الماكله. دونك ندخلوا ديريكت في التفاصيل. الوغ المستلزمات نتاع الهروس نتاعنا كيف ما نشوفوا هوني. عندي اول حاجه انا باش نحط فيه الكركم، عندي هوني البازيليك الاحبق، عندي هوني لي كاتيبيس تاع الكرويه مقعدليش برشا بون، هوني عندي جوست الكرويه، عندي هوني ثوم مهروش، وعندي هوني زيت زيتونه بيان سور، وهوني فلفل لكحل. دونك هوني العنصر الاساسي نتاع الهروس اللي هو باش نوريكم شنو هو هذا. دونك فوالا هذا عباره على بصل وبرشا ملح. فوالا كيف ما تشوفوا سايب الماء نتاعو هوني. هذايا خليته تقريب جمع، تاخو ما قيمه انتي والكونتيتي باش تعملها ما قيمه 7 بصلات 8 تقصهم بشويه، تنجم تهروشهم الماكينه هذيك كان عندك، ومن بعد تحط لهم الملح انتي والكونتيتي برشا ملح باش ينجم يصبر بالباهي. دونك هوني انا باش نستعمل الفلفل الاحمر الحار، اللي يحبوا يجي هروس مش حار برشا ينجم يستعمل الفلفل المتوسط مش حار. انا هوني خديت بيمون فور. دونك اول حاجه باش نعملوها باش ناخذ حاجه اكبر من هكا باش نخلط. دونك اول حاجه نعملوها باش نصبوا البصل نتاعنا باش تخليه بالماء، فمع عباد تنحيو الماء نتاعو، انا لا باش نخليه بالماء نتاعو. البصل عنده برشا منافع، من اهم المنافع الماء نتاعو نجم تستعملوه باش تطولوا الشورات نتاعكم، راهو افيكاس على الاخر. دونك بعد ما صبينا كل شيء باش نصب الثوم نتاعنا بالطريقه هذه. هوني حتى كي تجي طايب ما تستحقش، ماكش باش تستحق برشا افاحات باش تطيب، خاطر فيه كل شيء. هذيك علاش من الاول الكل قلت لكم على طريقتي انا. دونك حطينا البصل، احنا باش نخلطو بالليغون، لازم تتخلط لازم تتخلط بالليدين بيان سور. البسو ليغون فوالا. نجي باش نصب الباكويت نتاعنا. انا الكونتيتي هذه تقريبا باش نعمل 3 باكويت. هذا يشدني حتى نجم يصبر حتى عامره. ليسونسيال تحطوا في حاجه مسكره بالبولاره، تنوريكم انا كيفاش نستعملو ديجا قبل كان شويه هكا ها. تحطوا في حاجه بولار تسكر عليه بالباهي وتخليه. انا هذا نحطو هوني الهروس نتاعي. فوالا ديجا قعد لي منه كان شويه هكا ها ببخي مغرفه تاع قهوه. ديما كي حافظوا في حاجه بولار يتغطى بالباهي بالطريقه هذه، وحاول المغرفه تخليها في وسط الهروس. هذيك هي المغرفه اللي تستعملها في الهروس، ما تغطسش، ما تستعملهاش لحاجات اخرى باش يشد لك ويجد يصبر لك. دونك هوني باش نبدا نخلط، باش نحاول كل شيء باش يتحشي في بعضه الطريقه هذه. فوالا نقعد نخلط كأني نعجنها عجينه كوش عليك تعجن في الخبز. دونك هوني باش نحاول نخلط كل شيء، البصل والفلفل زينه بالطريقه هذه. من بعد باش نزيد الفحات وباش نزيد الزيت. اما توا اول حاجه نحاول البصل يتعجن مع الفلفل زينه. كملوا نعجنوه للاخر بالطريقه هذه. دونك بعد ما عجنتو احنا مازلنا باش نعجنو جوست توا باش نزيدلو لي زيبيس نتاعي. دونك هني
فوالا. يعني قاعد لي شويه تابل لي كات ايبيس، هذيك التابل الكرويه. دونك باش نصبو الكل. فوالا. هوني عندي الكرويه اللي قاعد لي بيان سور وفات لي. دونك كيف هذه كرويه باش نحاول نصب منها. فوالا. دونك باش نحط له شويه كركم، مش برشا. فوالا. باش نحط له الكاتي بيسك التابل باش نزيدو شويه خاطر يفوح بالباهي بالباهي. فوالا. باش نحط الحبق نتاعي. اللي عنده نعناع شايح نجم تزيدو زاده النعناع الشايح، راهو يبنن على الاخر. دونك باش نحط فلفل اكحل هوني. وباش نزيدو شويه ملح. انا ببخي حطيت كونتيتي باهيه مع البصل الملح، اما باش نزيدو خاطر الملح هو اللي يخليه يصبر. بيان سور ما تنساوش كي تبدا باش تطيب ماذا بيك تنقص في الملح. فوالا. تو هذا ونحطو معاه الزيت. نحطو الزيت وباش نخلطو كالعاده. دونك نجي باش نخلط كل شيء مع بعضه، باش نحاول باش ندخل كل شيء يدخل مع بعض بالطريقه هذه. راهو وريتو لي طرونش نتاع البصل ونتاع الثوم مع الوقت ما عادش باش تلقاو شيء كيما وريتكم الحكه اللي كنت نستعمل فيها انا. ما تنساوش لي غون، ولا اللي ما عندوش لي غون ينجم يعمل حتى ساك بلاستيك. ليسونسيال ما تمسش بيديك خاطر حار. كيف الهريسه العربي، معناها تنجم تعوض الهريسه العربي تعوضها. جوست الهريسه العربي هي عباره على الفلفل الشايح نتاعنا ونحطوا له الثوم وكل التوابل نتاعو. دونك هذا فاوح ويعطي نفس الجو تقريبا ويبان برشا الماكله. دي بريفيرونس تستعمل حتى زيت نورمال تنجم تستعملو، مي دي بريفيرونس تستعمل زيت زيتونه. فوالا. شوفوا كي نعجن فيها بدها تولي عجينه بالباهي بالباهي.
قداش شربت زيت ابوبخي كيس زيت، كيس كبير. فوالا فوالا شوفوا كيفاش ولات لنا. هذه الهريسه نتاعنا. يلا تبارك الله، ريت 3 باكوات. قداش هبطت لنا؟ سي ميو كي انك تمشي تشريها وصافوار نظيفه ولا مش نظيفه. دونك بريفيرونس تعمل حاجتك في الدار، ديما حاجه خير. فوالا وقعت لنا. نوريكم نتيجه. الوغ كانت هذه دبارتنا لليوم، يا رب تكون عجبتكم الدباره متاع اليوم. اللي مش ابوني في الشين متاعي ماذا به يابوني في الشين ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد. واللي عجبته الدباره متاع اليوم وننصحكم تجربوها، راهي حاجه بنينه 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 على الاخر. واللي ابوني ديجا عندي يخلي لي جيم ويخلي لي كومونتير. مرحبا بكم الناس الكل، يا ربي ان شاء الله رمضانكم مبروك.